السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم دراكونور تي في. أجي تتعلم الفرنسية. درس اليوم درس جديد، لو باسي كومبوزي. دونك لو باسي كومبوزي سي ان طون دو باسي، سي ان طون دو باسي. إذا شفنا من قبل لامبارفي، قلنا لامبارفي سي ان طون دو باسي. عندنا مانتونون لو باسي كومبوزي سي ان طون دو باسي. من بعد غادي نعرفو علاش مسمينو لو باسي كومبوزي. غادي نشوفو لو باسي كومبوزي دي فيرب دو بروميير اي دوزيام جروب. بالنسبة لي فيرب ديال التروزيام جروب غنشوفوهم في فيديو آخر إن شاء الله الرحمن الرحيم. إذا قلنا على أن لي فيرب se divisent en trois groupes. Premier groupe, deuxième groupe, troisième groupe. إذا كنصحكم أنكم ترجعوا للفيديو ديال لي جروب دو فيرب باش تعرفوا كيفاش كنديروا نميزوا ما بين الأفعال، المجموعات ديال الأفعال في الفرنسية. وكما فيها باس أننا نديروا واحد التذكير بسيط. قلنا على أن لي فيرب دو بروميير جروب tous les verbes qui se terminent par ER sont des verbes du premier groupe sauf le verbe aller. بور لي فيرب ديال الدوزيام جروب هما اللي كيكون عندهم في الاخر ديالهم اي ار، وملي كنصرفوهم في لو بريزون كياخدو مع نو اي دو اس او ان اس. يمكن لكم ترجعوا لا كونجوغيزون ديال لي فيرب ديال الدوزيام والبروميير جروب في لو بريزون باش تزيدوا تستافدوا من هذه المساله هذه. اذا نبداو بامثله كما العاده، جمل. نشوفوا الجمله الاولى: hier j'ai passé un moment agréable avec mes amis. hier البارحه أمضيت وقتا رائعا مع أصدقائي. Ils ont manqué leur train. Ils ont manqué leur train. إذا تأخروا عن القطار والقطار فاتهم. Il a choisi de rester seul à la maison. إذا اختار أنه يبقى لوحده في البيت. Nous avons réfléchi longtemps à cette solution. فكرنا كثيرا في هذا الحل. Tu as fini tes devoirs rapidement. Tu as fini يعني أنهيت واجباتك بسرعة. Vous avez mélangé les ingrédients. Vous avez mélangé les ingrédients. Vous avez mélangé les ingrédients. إذن إلا لاحظتوا جيدا عندنا لي برونون بيرسونيل بالأزرق، وعندنا لو فيرب تمايا بالأصفر. عندنا لو فيرب بالأصفر، ولكن خلافا على البريزون و لامبارفي كنشوفوا على ان هذا لو فيرب هذا مصرف بواحد الطريقه اخرى جديده، بمعنى انه فيه جوج ديال الاجزاء. فيه جوج ديال الاجزاء. الا شفنا الفيرب الاول باسي عندنا اي و باسي، في الجمله الثانيه عندنا اون او مونجي، وكذلك بالنسبه لباقي الافعال دائما كنلقاو فيه جوج ديال الاجزاء. اذا ملي كنقولوا لو باسي دونك هذا هاد الجمل هادو كلهم كيدلونا على افعال تمت في الماضي، دي فيرب كي سون ديجا باسي، شي حاجه اللي سبق لها فاتت. ملي كنقول لك ايار بمعنى البارح، يعني هاد الافعال هادي اللي دارت كلها دازت في لو باسي، ولكن هاد لو باسي هذا هنايا مكون، هاد لو طون مكون من جوج ديال الاجزاء، من جوج ديال الاجزاء. اذا الا شفنا الجزء الاول وردينا الذاكره ديالنا شويه اللور، غادي نلقاو على اننا شفنا في الدرس ديال لا كونجوغيزون ديال افوار و اتر او بريزون على اننا سبقنا شفنا هاد اي اون ا افون داكوغ افي، شفناهم. هذا لوكسيليير افوار، تري بيان. هذا لوكسيليير افوار فاش مصرف في لو بريزون. اذا هذا شنو هو؟ لوكسيليير افوار او بريزون. لوكسيليير افوار او بريزون، واللي موراه سي ان فيرب. اذا اللي شفنا في الجمل كلهم عندنا باسي، مونكي، شوازير، ريفليشير، فينير، ميلونجي. دونك على ان كنشوفوا على ان هنايا الافعال عندنا جوج ديال لي جروب، لي فيرب ديال البروميير جروب ولي فيرب ديال الدوزيام جروب. اذا غادي ندوزو نصنفوهم في واحد الجدول، غنديروهم في جدول. اذا الجدول الاول على اليسار عندنا فيه لي فيرب دو بروميير جروب، والجدول على اليمين لو دوزيام طابلو لي فيرب دو دوزيام جروب. غنشوفوا لي فيرب دو بروميير جروب اللي عندنا في هاد المثال. j'ai passé. Ils ont mangé. Vous avez mélangé. دونك عندنا ثلاثه د الافعال ديال البروميير جروب. غنشوفوا ديال الدوزيام جروب. il a choisi.
nous avons réfléchi. Tu as fini. دونك قسمنا الافعال على جوج ديال المجموعات بناء على لا تيرمينيزون ديالهم، بناء على لا تيرمينيزون ديالهم. اذا كنشوفوا على ان بالبني تما عندنا لوكسيليير افوار، وعندنا بالابيض عندنا شنو غادي نسميو هذاك؟ قلنا ملي كنحيدو لو او ار شنو كيبقى لنا؟ تري بيان لو راديكال. وهذاك اللي زدناه بالصفر شنو هو؟ هذيك هي لا تيرمينازون. هذيك واحد لا تيرمينيزون حنا غادي نشوفوا ديالاش. اذا غادي نتبعوا مزيان شنو درنا باش نصرفوا واحد الفعل ديال البروميي جروب في البريزون. شنو كنديروا؟ كناخذوا لوكسيليير. بعد اول حاجه كناخذوا لوكسيليير اما افوار ولا اتر، واللي كيتستخدم بزاف هو لوكسيليير افوار، لان عندنا لي فيرب ديتا ولي فيرب داكسيون. اذا هو اللي كنخدموه بزاف مع لي فيرب داكسيون، بينما لي فيرب ديتا تيخدموا معاهم اتر. هذا درس عاود غادي يدار بوحدو، لان ما بغيناش ندخلوا جوج ديال الدروس في درس واحد، لان ملي كنصرفوه باتر كيكون عندنا لاكور. هذاك درس كيتقرا بوحدو، اذا غادي نديروه ان شاء الله الرحمن الرحيم في قادم الايام. دابا غادي نشوفوا شنو درنا. حطينا في الاول لوكسيليير، وغادي نركزوا على لوكسيليير افوار. حطينا لوكسيليير افوار، فاش صرفناه؟ اش من طون؟ صرفناه في لو بريزون. جي، tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. شنو زدنا له بالابيض؟ لو راديكال. تري بيان. كيفاش كنحصلوا على لو راديكال؟ هي ملي كنحيدوا لو او ار بروميي جروب، كنحيدوا او ار، شنو كيبقى لنا؟ لو راديكال. وشنو زدنا له؟ او اكسون. زدنا له او اكسون. اذا ملي كنبغيو نصرفوا ان فيرب ديال بروميي جروب في الباسي كومبوزي كناخذوا لوكسيليير افوار، كنصرفوه في لو بريزون. جي، tu as, il a, nous avons, vous avez, ils ont. كناخدو لو راديكال ديال لو فيرب ديال البروميي جروب. كيفاش كنحصلوا على لو راديكال؟ كنحيدو لو او ار. تري بيان. اذا ملي كنحيدو داك او ار خصنا نعوضوها. باش غادي نعوضوها؟ ب او اكسون كاملين. جو، tu, il, nous, vous, il في لي بيرسون كلهم كنديروا لهم او اكسون. تري بيان. دونك هذاك لو راديكال ملي كنزيدو لو او اكسون كنعطيوه واحد السميه اخرى جديده، ما كنبقاوش نقولوا له. كذلك بالنسبه بلوتو غنكملوا مع الدوزيام جروب، عاد ندوزو نرجعوا لداك التسميه. اذا عندنا لوكسيليير او بريزون، كنزيدوا له لو راديكال ديال الدوزيام جروب. كيفاش كنحصلوا على لو راديكال؟ كنحيدوا اي ار، كيبقى لنا لو راديكال. شنو غادي نزيدوا له بالصفر تمايا؟ اي. اذا بالنسبه لو بروميي جروب كنزيدوا او اكسون، بالنسبه للدوزيام جروب بحال غير هو كنبدلوا داك او اكسون كنردوا لها بلاصه ما نديروا او اكسون كنديروا اي. اذا بالنسبه لي بروميي جروب لي فيرب ديال البروميي جروب كنديروا او اكسون. لو راديكال كنديروا لوكسيليير افوار في البريزون، نزيدوا معاه لو راديكال ونديروا او اكسون. دوزيام جروب لوكسيليير نفس الطريقه، لوكسيليير افوار ولا لوكسيليير اتر او بريزون، لو راديكال، ولكن ما كنديروش او اكسون كنديروا اي. هذا هو الفرق. الا شفتوا تما تلقاو هذا الفرق. هذا بسيط. هذاك لو راديكال قلت لكم ملي كنزيدوا لو او اكسون او لا اي شنو كنسميوه؟ لو بارتيسيب باسي. لو بارتيسيب باسي لا بالنسبه للبروميي جروب ولا بالنسبه للدوزيام جروب كنسميوه لو بارتيسيب باسي. اذا كيفاش كنحصلوا على لو بارتيسيب باسي؟ لو بارتيسيب باسي هو كناخذوا لو فيرب، كنهضروا على لي فيرب ديال البروميي والدوزيام جروب. الدرس خاص غير بالبروميي والدوزيام جروب. كناخذوا لو فيرب ديال البروميي جروب، كنحيدوا لو او ار، كنحصلوا على لو راديكال. ملي كيبقى لنا لو راديكال كنزيدوا لو او اكسون. الدوزيام جروب لو راديكال ونزيدوا لو اي. اذا ملي كنديروا لو راديكال مع اي كيتسمى لو بارتيسيب باسي ديال الدوزيام جروب. البروميي جروب هو لو راديكال مع او اكسون. اذا كنطبقوا القاعده على الافعال ديال البروميي جروب كاملين بنفس الطريقه. ناخذوا لوكسيليير نصرفوه في لو بريزون، ناخذوا لو راديكال ونديروا او اكسون. اذا شنو كتعطينا؟ مثلا خدينا لو فيرب باسي، جي باسي، tu as passé, il a passé, elle a passé. Les personnes ديال pluriel. Nous avons passé, vous avez passé, ils ont passé. وناخذوا اي فعل ديال premier groupe. J'ai mangé, tu as mangé, il a mangé, nous avons mangé, vous avez mangé, ils ont mangé. J'ai fabriqué, tu as fabriqué, il a fabriqué, nous avons fabriqué, vous avez fabriqué, ils ont fabriqué. J'ai grimpé, tu as grimpé, il a grimpé, nous avons grimpé, vous avez grimpé, ils ont grimpé. نفس الطريقة. بالنسبة للدوزيام جروب شنو كنديرو؟ نفس الطريقة اللي قلنا. عندنا لو فيرب choisir. J'ai choisi, tu as choisi,
il a choisi et à la fin إلا خدينا التخوازيام بيرسون ديال البلوريال les personnes ديال البلوريال première deuxième troisième personne du pluriel nous avons choisi vous avez choisi ils ont choisi إلا خدينا شي verbe آخر مثلا finir j'ai fini tu as fini il a fini nous avons fini vous avez fini ils ont fini punir j'ai puni tu as puni il a puni nous avons puni vous avez puni ils ont puni إلا خدينا مثلا le verbe franchi او لا réfléchir او اللي بغينا اي فيرب غادي نحيدو اي ار ونديرو اي باش كنحصلو على البارتيسيب باسي ونزيدو معاه لوكسيليير او بريزون قبل منه. اذا كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا واستفدتوا مزيان مع هذا الشرح هذا وما تنساوش انكم تنخرطوا في القناه. غادي ندوزو الان للتمارين. اذا premier exercice écrivez les verbes entre parenthèses au passé composé. اذا عندنا les verbes entre parenthèses غادي نصرفوهم في لو باسي كومبوزي تو سامبلومون. شنو غادي نشوف؟ غنشوف بعدا لا بيرسون نشوف لو فيرب واش بروميير ولا دوزيام جروب ونصرفو. قلنا شنو هي الطريقه؟ هي اننا غادي ناخذو لوكسيليير افوار نشوف لا بيرسون واش جو تي ولا il ولا نصرف معاها لوكسيليير افوار او بريزون ونزيد معاه لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب. الا كان لو فيرب ديال البروميير جروب يعني عنده او ار غنحيد داك او ار وندير بلاصتها او اكسون. والا كان ديال الدوزيام جروب غنحيد اي ار وندير بلاصتها اي تو سامبلومون. خذوا الوقت ديالكم، خذوا الوقت الكافي، كتبوا التمارين ديالكم في الدفتر كما كنوصيكم دائما انكم من الاحسن تخصصوا واحد الدفتر للتمارين لان الفيديوهات كلها فيها تمارين في الاخير ديالها مع التصحيح بطبيعه الحال ومع الشرح التصحيح بالشرح. خذوا الوقت ديالكم وقفوا الفيديو ونمروا للتصحيح. On passe à la correction. On passe à la correction des exercices. La première phrase. عندنا le verbe travailler, c'est un verbe ديال premier groupe مع vous. إذا غادي ناخدو avoir, vous avez, نصرفو avoir مع vous. Vous avez travaillé sans arrêt toute la journée. إذا هنا كيدلنا على لو باسي. إذا ملي كنقولو لو باسي كومبوزي هو الماضي المركب، ماضي مركب. إذا مناش ركبناه من لوكسيليير او بريزون وشنو معاه لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب. صافي. لي زوتوموبيليست عندنا لو فيرب الومي سي ان فيرب ديال البروميير جروب غنديرو لوكسيليير قبل منه اون الومي لان اللي عندنا لي زوتوموبيليست يمكننا نعوضوها ب il troisième personne du pluriel groupe nominal sujet يمكننا نعوضوه ب troisième personne du pluriel. Leur feu de position. Troisième phrase, mon voisin, on a le verbe frapper, mon voisin, on a il. Troisième personne du singulier. Il a frappé à la porte, demander de l'aide. Nous avons passé un verbe ديال premier groupe. إذا إلا شفتو داك ديال premier groupe كلهم درنا لهم او accent. ندوزو دابا tu as réussi ou vous avez rougi, tu as réussi l'examen, vous avez rougi en recevant le cadeau, j'ai grandi vite. Ils ont fini leur tâche avant de dormir. Nous avons franchi la portail du villa. Ahmed a puni son chien. إذا هادو سون دي فيرب ديال الدوزيام جروب. إذا إلا لاحظتو راه ما كاينش شي فرق كبير. الفرق كبير هو في لا تيرمينيزون ديال الباسي ديال البارتيسيب باسي. بالنسبة لي فيرب ديال البروميير جروب كياخدو او اكسون وبالنسبة لي فيرب ديال الدوزيام جروب كياخدو اي. أنا كنتمنى أنكم تكونوا جاوبتوا بشكل صحيح وإلا كان شي خطأ يمكننا نستدركوه إن شاء الله الرحمن الرحيم مزيد من التمارين. وما تنساوش أنكم تشتركوا في القناة وتبديو الإعجاب ديالكم وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما كل جديد. وشكرا.